طبعا عسل وعسل وحليب، قاهي وقمر جبن، شو تريدون موجود. قهوة وقمر، جاية بدون. هذا مطعم انس. جاية وقمر. هذا عنده بيت. نمبر 1. كاو قيم الرسول، هذا كاو قيم الرسول. محمد الله يسعدك. عمر حسين سعيدة. هذا كاو قمر، هذا كاو قمر. عاش ايدك. الباقي حليب. اثنين كاو قمر، اثنين. هاي اثنين حبيبي. كم واحد؟ محمد اثنين؟ اثنين، هو اثنين بس اريد بعد. هذا اللي قلناه فوق القسم حاليا، هذا.